كي كنت نتلاقى الناس يقولوا لي انت صغيرة تدي دراهم صغيرين، ومع الاول كاع كانوا يقولوا لي 2 كيلو بطاطا. هادو قليل. مش يقول؟ هادو قليل. قليل قليل على الاقل انت صغيرة عطيناك دراهم صغيرين راك هو. حتى انا مصباح انا نطلب في القايله. زيد لها زيد لها. على حق. انا بديت لك. مساء الخير جمهور الكريم اللي راهو يشاهد فينا، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم ماشي ثقال عليكم. جيت اليوم نحكي لكم spécial على كارنافال في دشره. C'était la belle époque، الزمن الجميل هذاك، اليامات حلوين. هذاك الكارنافال في دشره ما بين 93 94 les années، c'était génial super. كانت عندي proposition، عثمان عليوات هو اللي m'a proposé، محمد وقاسم نحييه بالمناسبة ربي يطول في عمره. عرفته في ال clandestin في 1988، شافني هذاك الدور عطاهولي، شافني نوالم فيه، مت بالسعادة. مثل مع عثمان عليوات قامه من قامات الجزائريين. J'ai accepté bien sûr. عثمان عليوات ما نقدرش ن refuser. الدور تاعي في كارنافال في دشرة نطلبوا نروحوا نطلبوا، بعد هذاك زعما كي نترفهوا بعد نديروا يطلع président تاع الدوار اللي فيه les coulisses غير يهدر تضحكي، ما تقدرش ما تضحكيش. هي déjà كي تشوفيه واقف تبداي تضحكي، alors خليك يهضر ما تقدريش تشدي sérieux معاه. C'est un vrai comédien، c'est un don، يضحك يحبني، هو يعيط لي البركة. هو الى يمي قلت له انا صغير الشيخ، قلت له واش الشيخ عجبك الدور؟ قال لي عتيقه، قال لي bien sûr عجبني. قال لي انت البركة تاع الفيلم، انت هو الملح. كان بالحاصر، كان مصطفى غير هاك، كان الاخضر، كان عاشوري صالح. C'est son premier film. Les rôles كاع اللي يعطوهم لي ن accepter هم parce que يعجبوني. كون تكون حاجة ما تعجبنيش ن refuser ها. الشيخ عثمان عليوات يعطيك سيناريو تقرايه ومن بعد كيقول لك ولا تحبي تزيدي حاجة زيدي من عندك، وكي تزيدي هو يقول لك est-ce que مليحة ou non. هذه هي الحاجة اللي مليحة فيه. كنا نخدموا بكاميرا وحده هذاك الوقت، تما ديري le large ومن بعد le plan serré. كنا نمثلوا زوج خطرات، fatigant شوية parce que تطولي، ماشي كيما دوك عندك ال plan من plan من plan de face. Avant non، كانت ذاك الوقت كانت النار شاعله في الجزائر، و tourner نا en plein air en plus بك وين انايا c'est des studios، sinon tournage en plein air. Mais الحمد لله خدمناه وخرج شباب ودار ضجه كبيرة ونحييه بالمناسبة، نقول له ان شاء الله ربي يطول في عمره الشيخ. Jamais كنت على بالي يدير النجاح، كنت فرحانة بصح كان شوية الخوف وكاع. والفضل يولي للشيخ عثمان عليوات. كي كنت نتلاقى الناس يقولوا لي انت صغيرة تدي دراهم صغيرين، ومع الاول كاع كانوا يقولوا لي 2 كيلو بطاطا. حبيت نوصل message كاع المحبين ديالي، الجمهور اللي يحبني، نقول لهم يعطيكم الصحة اللي تحبوني وتتابعوني عبر الشاشة وعبر les réseaux sociaux. فنان بلا جمهور ماهوش فنان، وانا الجمهور تاعي نموت عليه ونحترمه كاع، وما يحترموني وانا نحترم الشعب الجزائري.